قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن طالب ضعيف بيتعرض للتنمر وبينتحر، فبيدخل جوه روح زعيم عصابة وبينتقم ليه. فيا ترى ينجح في الانتقام ده ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع يون اللي قرر ياخد سكيون غير ما كان عمره ما راح ليه، وبيركب القطر لأول مرة وبيكون بيهتم بيه على طول، وبيكون سكيون عاوز يجرب أي حاجة أصلا وبيمشي. بس هيون بيشوف فونه لنساء، بس فجأة بيشوف دونغ وجونغ في القطر وبيستغرب منهم، فبيروح يفكر في كام اللي حصل بينهم. ويون بيعرف إن دونغ مسمعش كلامه خالص وما عرفش هو مين أصلا، فبيوصل للمحيط وهيون بيرد لأن يروح يدوق البحر عشان يحس بيه، وبيضحك عليه وبيجروا ورا بعض هما الاتنين. بس جونغ ودونغ بيكون متابعه وشايفين في انه فرحان، فبيقعدوا بيديله مال عشان يروح يشتري ملابس علشان يعرفوا يغيروا، وبالفعل بيروحوا يعملوا ده ويختاروا. وكالعاده جونغ ودونغ بيتابعوهم هما الاتنين في اي مكان بيكونوا فيه، وبيتخافوا على طول ظنا ان هيوم مش عارف من الاول انهم بيتابعوه اصلا. فبيروح يعلم سكونغ ازاي يركب العجله، هما بيشوفوا ده وبيتفاعلوا معاه كمان، وبينجح في تعليمه كمان وبيفرحوا سوا. فبنيجي لليل وجونغ بيتكلم عن ان الرحله بتاعتهم زي اللي كان بيحلم بيها وبيكون فرحان، بس دونغ بيفوقه علشان هما هنا عشان بيتابعوهم اصلا، وبيكون بيفضل يقنعه بده. فبيروحوا بيتمنعوا من البقاء في الفندق علشان هم تحت السن القانوني، وبيكونوا مش عارفين هيفضلوا فين. بس يوم بيكون عارف مكان، وبالفعل بيروح المكان ده للراجل اللي بيكون رافض ومش بيصدق لما بيقول له انه من العصابه، وعلشان كان بيتضايق عليه علشان هو اللي رجع ليه المكان ده، فلازم يكون عارف بوعده. وبينجح انهم ياخدوا غرفه بالفعل. فدونغ وجونغ بيروحوا ليه، وبيكون متضايق ان كيم ديوك قال لشخص زي ده على حالته وكان لازم يتكتم على الامر، وبيعرفهم حاجات قبل انضمامهم للعصابه. فبنروح لسكيونغ اللي بيروح يستغرب انه عارف عن الراجل ده وممتن لكيم، بس يوم بيعرفوا انه سمع ده وقال كده ونجح وكمان كان شغال هنا قبل كده. فبنروح لجونغ ودونغ اللي بيفكروا في اللي حصل وان ممكن يون يكون ابن كيم دال ولازم يتاكدوا، بس بيفضلوا عايزين يسهروا الليل علشان يروحوا ياخدوه. وجونغ بياكد ليه انه مش هينام وممكن يسهر لاسبوع، واول ما الليل بيجي بينام على طول وبيشخر كمان. فهنا يون بيكون بيعالج جرح سكيونغ وبيهتم بيه جدا. فسكيونغ بيحكي على اللي حصل له انه خبط دماغه في الحيطه علشان ما عادش قادر يستحمل، خصوصا ان كل ما يشوف ابوه بيتخنق وحاسس انه مش هيعرف يهرب منه خالص. حتى العلاج الخاص بالاكتئاب ما عادش نافع، وكمان اغمى عليه، وان ده بيحصل له من اول ما اتولد وهو صغير، وكان بيمارس عليه العنف وبيعذبه بكل انواع العقاب، وحتى في الحاجات اللي ما كانش ليه ذنب فيها بيكون متعصب جدا. وابوه بيروح يتخلص من كل الالعاب بتاعته وبيمنعه عن الاطفال كمان، ووقتها عارف ان المفروض ما يفكرش باي حاجه لغايه ما كان بيلومه على حاجات ملوش ذنب فيها، وابوه كان بيلومه عليها وشايف ان بدايه عصيانه كان بتقرب من هيون اصلا. فسكونغ بيعرفوا ان ابوه كان بيراقبه، بس هيون صوره وبعت صوره لابوه، ومن وقتها وحط كاميرا حتى في اوضته وبيكون بينتهك كل خصوصيته، وبيكون بيصوره مع يون وشايف انه ازاي يكون شايفه غلط في كل حاجه بيعملها علشان سكونغ كان بيسمع كلامه في كل حاجه وما عملش حاجه غلط، وهو مش مسجون اصلا عشان تبقى حياته كده. وبيكون ابوه ده مستبد اصلا وبيحاول يدرس اكتر عشان بيفكر في الهروب من ابوه وشايف انه دي غلطته، وبيكون خايف كتير. فيون بيكون معاه علشان دي غلطه ابوه، وبيعرفوا ان لما يكون متضايق يجيله بما انه بالغ وشايف ان ابوه ما يعرفش حاجه علشان دي الطريقه اللي اتربى عليها، وعايزين يساعدوه انه يتعلم طرق تانية للتعامل معاه اصلا. فبيعدي الوقت وبينام، ويوم بيركز فيه وبيفوق وبيكتب في مذكراته واهدافه اللي عاوز يعملها، ومنهم بتكون مساعده سكيونغ عشان يعرف يعيش بوجود ابوه. وبيروح ياخد فونه ويشغله علشان بيكون مقفول، وبيلاقي ان ابوه بيرن عليه وبيعرفه انه يقول لسكيونغ ان يرجع ويطلب مسامحته علشان يسود عيشته اكتر ما هو. بس يوم بيفضل يواجه ان يسيبه يعيش لو اليوم واحد بس، واتصل باشا سكيونغ كان خايف يواجه في اي حاجه وشايف ان ده امر مش طبيعي ان ابنه يكون كده ومش هيرجع غير لما يرتب افكاره، وده بيضايق ابوه جدا. فبيعدي اليوم مع جونغ اللي بيكون نايم وفونه بيرن من هيون، وبيطلب منهم انهم يقابلوه، وبيقوم يعرف دونغ باللي حصل وان كيم ديوك عاوز يقابلهم وبيكونوا مذهولين جدا. فبيروح يقابله وبيستغربوا انه عارف يجيب رقم جونغ واللي عاوز يتاكد اذا كان ابن كيم ولا لا اصلا. فدونغ بيكون مفكر في انه نصاب ومخادع علشان لو هو ابن كيم دال فمش هيسلموني لكيونغ. وبالفعل يوم بيبدا وعاوزهم يسالوا عن اي حاجه، وبيقول عن ابو جونغ وعن كل حاجه حصلت معاه اصلا، وعن ان اللي بيدفع كل حاجه لاخته لغايه الشهر اللي فات، وان لو اتعامل مع لكيونغ فهيدفع لاخته ازاي. فبيقول عن دونغ وعن حياته وعن وقت انضمامه للعصابه، وبيفكرهم بكل اللي حصل، فازاي يكون نصاب وعارف كل ده اصلا، وبيعرفوا انه عارف كل حاجه. وهنا جونغ بيقول ان ابنه كيم ديوك وبيكون غبي كتير علشان هيون كان هيعترف ان هو كيم ديوك بنفسه، وبيكون مذهول منهم، وبيتفق ان ابن كيم
يمديكوا خلاص، علشان لو فضل يشرح لهم مش هيصدقوه اصلا، وبيكونوا مبسوطين بيه جدا وشايفين في انهم اعمامه بقى وكده وبيحضنوا. بس لما السائق بيجي بيضربه وبيكون جاب لي ملابسه وعاوز يفطر بسرعه عشان يوصله للمدرسه في ميعاده، وبالفعل بيروح ياكلوا سوا وبيستغربوا ان بيتعامل معاهم عادي كده ولكنهم كبار قدامه. ولما سكونغ بيجي بيكون يغلط قدامه بس بيعرفوا انهم زي اعمامه وبيرحب بيهم. فبيعدي الوقت وبيروحوا وهيون بيطمن سكيونغ ان كله هيكون تمام وبيوصلوا للمدرسه بالفعل هما الاثنين، وبيكون خايف من تواجد ابوه في المكان اصلا وبيدخلوا. فبيروح الفصل وبيلاقي متنمرين بيتكلموا عن هونغ، وعلشان كده هيون بيروح ليهم وبيقول عن جونغ ان يعرفهم انه صاحب ابوه اصلا من زمان، وبيتصدموا وبيقرر يتصل بيهم وبيروح يبان قدامهم وبيعرفهم في ان هونغ اللي كان معاهم وهرب مش عايزينه يقربوا منه، وبيروح يتكلم معاه قدام صحابه وبيعرفهم في انهم يبطلوا يدوروا على هونغ اصلا، وبيعرفوه في انهم كانوا بيتنمروا عليه بسبب هونغ وسمع كلامه. فيوم بيتضايق وبيعرفهم انهم كانوا بيتنمروا عليه بابشع الطرق، والحقيقه انهم ما يختلفوش عنه ومش عاوزهم ينتقلوا لاي مدارس عشان ما يتنمروش على اي حد خالص. وبيكون بيعصب فيهم، ولما بيكون هيروح يضربه المعلمه بتنادي على هيون وسكيونغ اللي بيروحوا، وبيكون ابو سكيونغ هو اللي هناك وبيروح يمسك في هيون علشان ابنه باص بسابه، بس المعلمه بتدافع عنه وكمان سكيونغ بيكون عاوز يتكلم معاه وبالفعل بيسيبه، بس بيكون عاوز يعاقب هيون كمان، وده اللي بيخلي هيون بيكون هيغمى عليه بسبب التوتر، وابو بيرفض ان هيون يمسكه حتى. وعلشان كده المعلمه بتطلع تتكلم معاه وشايفه في ان ابوه مخلي الموضوع اكنه اللي هو اكبر سكيونغ انه يروح معاه غصب عنه، وده علشان اكيد ابوه فهم الموضوع غلط اصلا، وبيكون شايف انه يعمل اجتماع لهيئه العنف اصلا، وابوه بيعرف سكيونغ بده وده اللي بيخليه يغمى عليه على طول. فبيروحوا بيكون ده حصل له بسبب التوتر، وبيقرر هيون انه يتكلم معاه قبل ما سكيونغ يفوق علشان هو مشغول ومش فاضيله، وبالفعل بيروح يتكلم معاه عن اصل التربيه وانه بيطبق معايير صعب على نفسه وعلى ابنه، وبيقول له بيجيب له امثله مختلفه وعاوز يعرف لو هو تعرض للعنف في صغره ولا لا، بس بينكر ده. ومن هنا بيعرفوا ان سكيونغ كان عاوز ينتحر اصلا، وبرغم كده ابوه بيكون مش همه ده، وده بيضحك هيون وشايف انه عاوز يخسر ابنه كده، ولما بيجي يضربه بيوقفه وبيعرفوا انه عارف كل الشعور ده، وعلشان كده بقى راجل عصابه ومش هينسى كل اللي حصل ده، وان لو عاوز يعالج ابنه فلازم يعالج نفسه الاول بما انه راجل بالغ، فلازم يكون حقيقي شويه، وعاوز يروح ويتخلص من كاميرات المراقبه اللي في البيت وبيمشي. فبوتشو بيقرر يعمل اجتماع للعنف علشان يفصل يوم من المدرسه. فبنروح لفوقان سكيونغ من الغيبوبه دي وبيعرفوا ان ابوه مشي وقال له انه لازم يعالج كل حاجه الاول، رغم ان سكيونغ شايف ان ابوه عنيد ومش هيعمل ده ومستغرب علشان هو مستحيل يقدر يقول له كده، وبيدوله نصايح باللي هيعمله ومش عاوزه يستعجل علشان لازم يهتم بنفسه الاول ويفكر في مستقبله، وعاوزهم يدرسوا علشان الامتحانات قربت خلاص. فبيعدي الوقت وبيقرر يروحوا ياكلوا الاول، بس جيهون بيروح ينضم لهم على طول وبيكون عاوزه ينضم ليه علشان يدرس معاه. فسكيونغ بيعرفه انه بيعمل كل حاجه وبيفتن عليه لابوه، وبيعرفه انه بيكره حتى انه يشوفه وبيخليه يمشي على طول، وبيكون نجح في التغلب على خوفه من اي حد، ويوم بيشجعه على ده بالفعل. فبيعدي الوقت ومن جي بتروح تهتم بهيون وبتجيب له مشروب كمان، وبتكون بتكراش عليه وقت ما كانوا بيدرسوا. فبيعدي الوقت مع ونغ اللي بيمشي وخايف جدا، بس انا بيشوف صحابه اللي بتجمعوا حوالين منه وبيعرفوا في ان يوم مقرب من العصابه اصلا، وعايزين يلوموه علشان سابوا عملهم عشان يدوروا عليه وعاوزين انهم يمسكوه عشان يشغلوه معاهم اصلا. فونغ بيتصدم فيهم علشان هو ما كانش عاوز يتجادل معاهم علشان معتبرهم صحابه، وبيبدا يضرب فيهم بالفعل. فهنا يوم بيكون نام من كتر الدراسه، وسكونغ بيشكره على كل اللي عمله علشانه علشان هيروح ويتكلم مع ابوه. فبيعدي اليوم مع ام هيون اللي بتصرخ عشان علاجها خلص واللي كانت بتجيبه اصلا، وعلشان يهديها بيعرفها انه يجيب ليها بما انه علاج الاكتئاب وبيكون عاوز يعالجها في المشفى بكره. فبيروح يشوف العلاج والدكتوره بتعرفه ان النوعين دول مش بيتاخدوا مع بعض اصلا، وده اللي سبب لامه كل ده. وبيقرر يروح يتكلم عن ان ازاي قابل لكيونغ اصلا، واللي بتكون هتيجي ليه وعاوز يعاقبها بنفسه علشان استخدمت اسم امه علشان تجيب لي العلاج اللي مش موجود واللي بيسبب مرض عقلي، وبيفضلوا مش عارفين يقفوا في وش الكيونغ ولا لا علشان هي معاها نفوذ كبير. وفجاه هي بتيجي وبتستغرب انهم مش بيشتغلوا، ولما بتيجي تقعد بيزعق فيها علشان عصابه دونغوسوا تتفكك، وده اللي كان لازم يحصل وقت اصابه زعيمهم ومساعدتها ليهم علشان اللي بيحصل ده زعيمهم بيكرهه وانه ملوش علاقه بالاطفال. فالكيونغ بتزعق فيهم علشان ازاي مفكر ان هيون من اخوه وعاوزها تمشي وتروح لهيون وتتاسف ليه، وهي اداها 3 ايام لده، وده بيعصبها جدا وبترضاها على طول بره. فبتطلع بيكون متنمرين بره وهي بتسمعهم وبتروح تعرض عليهم العمل معاها بما انهم مع هيون في المدرسه، وبتقرر تتعاون معاهم. فبنروح للفصل مع
مجمع عيون مع اصحابه البنات، وبيكونوا خايفين عليه وبيتكلموا وبيفكروه في ان هدد سكيونغ وجيهون واخده بالقوه عشان يشرب، وابوه بيكون طلع كل حاجه عليه وانه تحول لعنف مدرسي، وده بيصدم هيون جدا، وبالفعل ده اللي بيكون بيحصل، وبيجيب حاجات كتيره في هيون وانه بيتنمر على الطلاب وبيتورط مع رجال عصابات وعاوزه يمشيه من المدرسه، وان المدير وافق، ولو ما وافقوش فيحول القضيه للنيابه. وهنا هيون بيكون عاوز يوصل لسكيونغ، وفجاه الشرطه بترن عليه علشان المتنمرين قدموا ضده بلاغ، وده بسبب لكيونغ، وده بيضحكه علشان كده قدامه حاجات كتير لازم يعملها، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى كيم ديوك هيعمل ايه؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك وتشتركوا في القناه حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.